السلام عليكم الغزالات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. احوالكم اموركم مزيانه؟ كنتي خدامه ولا جالسه في الدار؟ ضروري ما تشوف هذا الروتين. هذا هو الروتين اللي غادي يهنيك من الروينه، سواء كنتي خدامه وباغا دارك ديما تبقى نظيفه، سواء كنتي جالسه في الدار وعيانه وكرهتي شي حاجه سميتها الروتين، واطفالك ما كيخليولكش المنزل مجموع. هذا روتين غادي يسهل الحياه ديالك. هذا روتين ديال 10 دقائق. البنات ضروري بغيتكم كاملين تشوفوا هذا الفيديو، وان شاء الله يا ربي غير غادي تشوفوه وغادي تطبقوه، غادي تحسوا بالراحه في الحياه اليوميه ديالكم. اول حاجه كنبدا بها في الروتين ديالي هي انني نعمل استراتيجيه للمنزل. دخلت من العمل انا مهلوكه عيانه ما قادراش نتحرك، اولا نط من النعاس وانا مهلوكه وعيانه وما قادراش نتحرك، وكنشوف ديك الروتين بحال واحد الهاجس قبلتي. شنو غادي نعمل؟ غادي نجلس مع راسي، ما غنوضش وانا بديك النفسيه، هذيك النفسيه اللي عيانه والنفسيه اللي مدمره، سواء كنت دخلت من الخدمه اولا جالسه في الدار. غادي نجلس مع راسي. دخلتي من الخدمه لا جلس مع راسك، عطي الوقت لراسك، شوف شي حاجه كتعجبك، اشرب شي حاجه اللي تهدلك الاعصاب ديالك وترخيك وتحسك انك غادي تجدد لك الطاقه ديالك. شرب اللويزه، شرب البابون، شرب الكامون الصوفي، اي حاجه عندك متواجده في المنزل شربها باش هكذا تتكلمه، ما تبقاش معصبه، ما تبقاش مديرونجيا، تحس بالنشاط، ما تبقاش كتفكر في الروتين اكثر من تعطيه اكثر من قياسه. كيف ما قلت لكم الروتين ديالنا غادي نعطيوه 10 دقائق، ما نفوتوش 10 دقائق البنات. يعني غير نجلس نشرب مثلا هاد كويس ديال اللويزه، نشوف شويه في التليفون ديالي ولا في شي كتاب كيعجبني، ونعمل في راسي اليوم غادي يجيو عندي الضياف، واخا هما ما جيش عندك الضياف. هادي واذا طبقتيها وقلتي ما جي عندي الضياف، راه غادي تعمل روتين ماشي غير في 10 دقائق، تقدر تعملو في 5 دقائق، حيتاش كتكون كتعطي عارفه راسك غادي يجي شي واحد يشوف لك ديك المنزل. ولكن اذا كنتي جالسه بوحديتك ما تابعك حتى شي حاجه، غادي تقول وصافي انا ما جي عندي حد، ما كاين حتى شي واحد، ما كاين حتى شي حاجه، ما غادي نعمل والو. ولكن واذا قلتي اليوم ما جي عندي الضياف، دابا ما جي، من بعد ربع ساعه ولا من بعد نص ساعه غادي تنوض كتجري للمنزل ديالك. الحاجه الثالثه اللي ضروري اننا نعملوها هي اننا نلهيو اطفالنا في الساعه اللي نكونوا حنا كنعملوا الروتين اليومي ديالنا. ما تخليش اطفالك قدامك، حاول ما امكن انك تلهيهم. يعني انتينا في واحد النفسيه اللي عيانه، واحد الحاله اللي انتينا جيتي من الخدمه عيانه، اذا جلس ولادك يلعبوا شي حاجه، مهم لهيهم. كل وحده فينا وكتعرف ولادها فين غادي يلعبوا. نبداو بغرفه النوم. انا بالنسبه لي غرفه نومي ما غاديش تدي مني لا 5 دقائق ولا 10 دقائق ولا حتى شي حاجه، حيتاش كنوض في الصباح كنجمع، هذه حيدتها. هنا غرفه الاطفال. غرفه الاطفال البنات ما تعطيوهاش اكثر من 10 دقائق، ما بغيتكمش تعطيوها اكثر من 10 دقائق. والحاجه اللي نسيت ما قلتهاش هي انكم تعمروا التليفون ديالكم. مثلا عندي 4 غرف في البيت، عندي غرفه اطفال، عندي غرفه اطفالي، عندي السيجور وعندي الصالون. غادي نعمل 40 دقيقه. 40 دقيقه ما غاديش نفوتها في الروتين ديالي نهائيا. يعني هذا روتين يومي، ما كنهضرش على الروتين الاسبوعي. دائما كنقول لكم اذا كنتو كتطبقوا الروتين الاسبوعي والروتين الشهري كيف ما بغا يطبق، غادي تمشي مرتاحه في حياتك. لاله كوني على يقين حبيبتي. هنا كيف ما كتشوفوا الشبكه ديالي دائما معايا. هذه رجعت واحد العاده فيا، وصراحه حسيت بواحد الراحه كبيره كبيره كبيره. يعني كندخل لغرفه النوم ديال الاطفال، جبرت شي حاجه في ديال السيجور كنعملها في ديك الشبيكه، جبرت ملابس موسخه كنعملها في ديك الشبيكه. من بعد ذلك ملي كنسالي الروتين ديالي كنرجع كل حاجه بلاصتها، اولا انا كنجمع السيجور وديك الحاجات اللي انا مفكراهم عملتهم في الشبكه ديال السيجور غادي نجبدهم وغادي نرجعهم بلاصتهم. هكذا غادي نكون ساليت غرفه نومي في 10 دقائق كيف ما كتشوفوا. يعني اذا كنتي مواظبه على التنظيف الاسبوعي، انك تنظف المنزل ديالك وتنظف الغرفه ديال الاطفال ديالك، تشمش الاغطيه، تمسح الغبار، تحك الارضيه، يعني كون متاكده في الروتين اليومي ديالك هادشي اللي غادي تعمل فقط. من بعد ذلك شكون فينا اللي ما كتجبرش الالعاب مباشره؟ ما بغيتكمش تقولوا الكركبه هي الوسخ، لا، دائما كنقول لكم الكركبه ماشي هي الوسخ. الكركبه ضروري اي بيت ما فيه الكركبه. يعني حنا راه عندنا اطفال، راه ما يمكنش. كنقول لكم دائما في الروتينات ديالنا ما تتوقعش من واحد الطفل عنده 4 سنوات او 5 سنوات او 10 سنوات انه ينظف لك المنزل. لا، انا من النوع اللي دائما كنبقى نقول لاطفالي خصكم حاجه لعبتوا بها خصكم تجمعوها، ولكن بعض المرات راه ما كيجمعوهاش. يعني ما يمكنش انني اطفالي نعطيهم واحد الحاجه واحد اللعب اللي كتار من السن ديالهم. يعني حاول ما امكن نمشيو مع اطفالنا على قد السن ديالهم. يعني الطفل ديال 4 سنوات لا جمع لي غير واحد المونيكو من الارض راها مزيانه ليه، والطفل ديال 10 سنوات لا حاول غير
عدل لي الفراش ديالو ماشي ديال 10 سنوات عفوا ديال 7 سنوات، يعني اذا عدل لي غير الفراش ديالو راه كنكون ممتنه وكيعجبني الحال بزاف بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا الشبكه ديالي دائما تبعاني سيجور حتى هو ما داش مني اكثر من 10 دقائق. ما الصالون ما غاديش ندخلو، هذاك ما غاديش ندخلو نهائيا حيتاش مجموع، ما دخلولوش الاطفال، مخايد كل حاجه بلاصتها، ما نعمل فيه والو، يعني هذاك مجرد كنفتح له النافذه باش يضرب الهواء فقط. كيف ما كتشوفوا هنا ساليت دغيا ماشي بزاف ديال الوقت البنات نهائيا. هنا ساليت غرفه نومي، غرفه نوم اطفالي، السيجور ديالي. واش هكذا ما كتشوفوش بان المنزل ديالكم غادي يكون متول؟ واش هكذا ما كتشوفش مثلا اختي اللي جيتي من الخدمه ما تقدرش تعطي لدارك مثلا نصف ساعه غادي تعطيها لها؟ وانا قلت لك اذا عملتي في بالك ان ما جين عندك الضياف راه غادي تعمل هذا الروتين اللي انا عملته مثلا في نصف ساعه، نتينا غادي تعملوا في ربع ساعه، حيتاش كيكون الدماغ ديالك كيفكر بزاف بان الناس غادي يجيو وغادي يجبروا داري مرونه. هذه دائما كنعملوها، يعني شحال المرات كيكونوا ماجيين عندنا الضياف ودارنا ماشي هي هذيك، راه كنجمعوها في رمشه عين. ما كيجي مثلا الزوج ديالك ولا الابن ديالك يفتح الباب حتى كتكون جمعتي دارك، فهمتي؟ هذه شويه بلغتيها، ولكن المهم يعني بغيت نوضح لكم، لا بغينا نعمل شي حاجه راه غادي نعملوها. هنا هاد القفيفه غادي نجمع فيها الاشياء اللي انا غادي نحتاج باش نمسح اولا عزكم الله باش نسيق الطواليت ديالي اولا الحمام ديالي. هنا البنات مشيت باش نجيب هادي، جبرت بني خوا هادي ما عرفتش حتى هو كيعاوني كيمسح، ما عرفتش كيمسح البيسينه ديالو. صافي غادي نجيب وحده اخرى جديده وغادي نهز هاد القفيفه. ضروري دائما كنقول لكم ملي تكونوا غتعملوا واحد الشغل في واحد البلاصه اخرى، يعني مثلا انا عندي هادو ديال التنظيف في المطبخ ياك، ما غنبقاش كنمشي شنو سميتو المطبخ نجيب لي لانجيت، نرجع للحمام تفكر انني خصني مثلا البخاخ، نرجع عاود للمطبخ. لا، هاد الشبكه هذه غادي تتبعني وغادي نمشي بها ديريكت للحمام ديالي ونجمعوا اي حاجه بغيتها غادي نجبرها في ديك الشبكه. ضروري ما امكن كل نهار نعملوا هذا الروتين للحمام ديالنا باش هكذا كيبقى معنا دائما نقي. واخا يكونوا عندنا اطفال، واخا نكونوا في العمل، واخا يعني كنتي عامله غادي تجي وتعمل هذا الروتين غادي يبقى الحمام ديالك دائما نظيف. كنتي جالسه في الدار وعندك اطفال ودائما كيرون لك، واذا عملتي كل نهار هذا الروتين راه الحمام ديالك دائما غادي يبقى نظيف، يعني غير دويزه خفيفه. والروتين الاسبوعي هذاك لا هضر عليه، يعني ضروري ما اننا نسيقو ونشيتو ونمسحوا الحيوط وهذا الى اخر ذلك. هنا غادي تشوفوني بالنسبه للحوض ديال الحمام يعني اللافابو هذاك البنات كنمسحو غير بلي لانجيت، يعني كندوز عليه بالماء ونعاود نمسحو بلي لانجيت بطريقه عاديه، ما كيديش مني ماشي حتى 5 دقائق، يعني ثواني معدوده. من بعد ذلك غنجبد هذه اللي كنمسح بها الحمام ديالي، وجبت البخاخ اللي هذا دائما تبعني، كتعرفوا هذا البخاخ ديالي هذا صنعي، هذا من صنعي، يعني شي حاجه اللي انا كنعملها. هنا البنات عملت فيه معطر ديال الارضيه، عملت فيه شويه ديال جافيل، عملت فيه شويه ديال الصابون، وعملت فيه الماء وصافي. وغادي نمسح الحمام ديالي، غادي نلمع على لاشاس عفوا، يعني غير من فوق طبعا ماشي من الداخل، غير من فوق باش هكذا كنتحصل على واحد النظافه، كيبقى الحمام ديالي دائما نظيف ودائما لامع كل حاجه فيه ممسوحه. وطبعا من الداخل يعني لاشاس ديالي من الداخل ضروري يوميا ما اننا نشيتوها، يعني راه حنا عندنا اطفال البنات واعزكم الله، يعني انا هاد الشيء البنات كنعملو لكم باش هكذا تحمسوا وتقولوا حتى مثلا حتى سهام راها عندها اطفال ولكن كتعمل هاد الشيء، كتواظب على هاد الشيء باش دائما المنزل ديالك يبقى نظيف. حتى نتوما غادي يبقى المنزل ديالكم دائما نظيف رغم وجود اطفال ورغم انكم عندكم العمل. اختي تينا عامله طبعا اولا موظفه كتعيا، الله يكون في العون، صراحه الله شابو للنساء اللي خدامين برا وخدامين لداخل، ولكن واذا جيتي وعملتي هاد الدويره خفيفه في المنزل ديالك راه كون متاكده انك غادي تمشي مرتاحه وغادي تجبر المنزل ديالك في ابها حله على غد ليه. يعني جيتي مع 8 ديال العشيه درتي فيه واحد نص ساعه في الصباح اللي غادي تنوض تمشي للخدمه ديالك، غادي تجمع مثلا 6 جوغ عفوا غادي تجمع غرفه نومك، يعني حاول ما امكن انك ما تمشيش للخدمه وتخلي غرفه نومك مرونه، دغيا غير جميعه خفيفه. انا كنقول لكم اعطيها 5 دقائق ما تفوتلاش 5 دقائق، يعني حنا 5 دقائق راه كنعطيو اكثر من 5 دقائق مثلا غير للسبنيه، يعني الفولار باش نعدلوا الفولار ديالنا اولا باش نمشطوا شعرنا، يعني كل وحده فينا وكيفاش كتعامل مع نفسها.
ولكن اذا عطيت 5 دقائق لغرفه نومي، يعني غادي نجبر غرفه نومي مجموعه. شنو باقي لي غرفه نوم الاطفال. نحاول ما امكن انني نعلم اطفالي انهم يجبدوا غرفه النوم ديالهم، حيت حتى اطفالي كيبغيو يجبدوها ولكن ما كيعرفوش. مي الحمد لله كيعاونوني انهم كيحاولوا انهم يعوضوها. صافي البنات، هنا غادي نكونوا سالينا من التنظيف المنزل. هنا جيت لكم البرنامج الاسبوعي ديال الماكله. كل وحده فينا خصها يكون عندها هذا البرنامج باش تعيش مرتاحه وتمشي مرتاحه في اليوميات ديالها، سواء كنتي موظفه. طبعا موظفه واذا كان عندك برنامج ديال الاكل الاثنين الثلاثاء الاربعاء، غادي نكون عارفه شنو غادي نطيب. ما بقاش جالسه في الخدمه وكنفكر شنو غادي نعمل اليوم الغدا، شنو غادي نوجد لهم الكوتي، شنو غادي نوجد لهم العشاء. لا، هذه كتساعدنا على اننا نتسخروا. يعني اون فوا نمشي نتسخر، مثلا غادي نمشي نتسخر نهار ديال السبت انا والزوج ديالي. ملي كنمشي نتسخر كنكون عارفه راسي شنو غادي نجيب، حيت انا عندي جدول ديال الاكل ديال الاسبوع كامل. ما كنبقاش اليوم واقيلا خصني ندي في يدي حاجه، اليوم واقيلا ناقصني واحد الحاجه في المنزل، اليوم فهمتي؟ يعني شحال ما عطينا بزاف ديال الوقت البنات للتفكير، شحال ما الروتين كيرهقنا اكثر فاكثر. وربات بيت كتكون جالسه كتفرج مثلا، ولا جالسه كتفطر وهي كتفكر شنو غادي تعمل الغدا، كتفكر شنو غادي تعمل الكوتي، كتسالي من الغدا كتفكر في الكوتي. ولكن واذا عملتي هذا البرنامج راه غادي تكون عارفه راسك شنو غادي توجد الغدا في الاسبوع كامل، وماشيه منظمه، والتقضيه ديالك عندك في المنزل ديالك، وعارفه راسك دارسه افكارك وعارفه كل شيء. يعني بعض المرات البنات راه كنكونوا جالسين مع الضيوف، كنكونوا جالسين مثلا ضايفين عند شي ناس وكنفكروا غادي نمشي ندير شنو غادي نوجد لهم العشاء. ولكن اذا تبعتي هذا البرنامج كون على يقين انك غادي تمشي مرتاحه. البنات، واذا بغيتوا نشارك معكم البرنامج الاسبوعي ديال الاكل خليوها لي في لي كومونتير على الغزالات. هكذا غادي نكون ساليت معكم لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يفيدكم، ينال الاعجاب ديالكم، تستافدوا منه، تديو منه افكار. طبعا كنضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه، احبكم في الله. اذا عجبكم لا فيديو ما تبخلوش ليا بلايك، تعليق تحفيزي، ولكم جزيل الشكر. وطبعا بارطاجيو لاشين مع احبابكم وصحابكم باش هكذا تعم الفائده وتكبر القناه، ولكم جزيل الشكر.